إذا تتكلم عن شيء كان مستحيل أمس، وبالتالي بتستخدم للتعبير عن ذلك if close type 3. If the weather had been nice yesterday we would have gone on a trip. يعني the weather wasn't nice yesterday and we didn't go on a trip. هذا معنى الجملة. طبعا نفس الصورة هاي شفتوها أتوقع، شفتوها 3 مرات. المرة الأولى ما كان عليها إكسات لما كان في احتمال أنه الجو يكون كويس طيب، وبالتالي روح رحلة استخدمنا if the weather is nice we will go on a trip. وشفناها عليها إكسات ب F2 بس بدل yesterday كان tomorrow، لأنه استحالة شيء في المستقبل كان، وقلنا if the weather were nice tomorrow we would go on a trip. اليوم بنشوفها نفس الصورة عليها إكسات بس بدل tomorrow عندي إيش؟ عندي yesterday. إذا بتكلم عن شيء كان مستحيل أمس، وبالتالي بستخدم if close type 3. If the weather had been nice yesterday we would have gone on a trip. We would have gone on a trip. إذا the weather wasn't nice and we didn't go on a trip. More examples. If I had got enough money، سلطة هون I، خليني أكتبها. If I had got enough money yesterday، لاحظ yesterday، I would have bought that car. معناته أنا بتكلم أول شيء عن الماضي، والماضي مستحيل، عن استحالة شيء في الماضي. أمس كان مستحيل أن يكون عندي فلوس، وكان مستحيل أني أشتري هاي السيارة. If I had got، بعد if أجعلنا had وتصريف ثالث، I would have bought that car. I would have bought، would have وتصريف ثالث. meaning يعني شو معناها؟ in truth yesterday، في الحقيقة أمس I didn't have enough money، وبالتالي so I didn't buy that car. طبعا هون التعبير بالصور يعني يمكن يخليك تتذكر أكثر أو يخليك يعني تفهم أكثر. إذن if I had got enough money معناته I didn't get enough money yesterday. لاحظ I would have bought that car. would have bought يعني I didn't buy. لاحظ حاطين عليهم X لأنه أصبحت يعني كأنه كانت أمنية في الماضي. الآن حتى يعني تكتمل الصورة، الآن مر علينا if close type 1 if close type 2 if close type 3. عشان تقارنوا بينهم رايح أعطيك 3 جمل. جملة يكون فيها if close type 1، الثانية type 2، والثالثة if close type 3، ونشوف شو التحولات اللي صارت بين F1 F2 F3. ركزوا معي. compare يعني بدك تقارن الآن. if I have enough money now I will give you. يعني if I have فعل زي ما انتم ملاحظين verb simple present تصريف الأول. شو أخذنا؟ will give. هذا first conditional يعني if close type 1. طيب if close type 2 لاحظ have إيش صارت؟ had. طب will شو صارت؟ would. إذا هذا تحويل من حيث الشكل if close type 1 ل if close type 2. هذا if close type 2. طيب if close type 3. if I had enough money yesterday. لاحظ هنا عندي now لكن هنا yesterday. I would have given you. طيب إذا have simple present، had simple past، had past perfect، will future، would past منها، would have given، would have وتصريف ثالث في if close type 3.
الآن أصبحت أعتقد يعني الصورة واضحة بالمقارنة، الفروقات بين if close type 1 if close type 2 if close type 3. قصة هاد يعني خليني أرجع شوية إلها. if I had enough money. كثير من الطلاب كانوا يتوقفوا عند هاد ما يفهموا كيف أجت هاد. فأنا حاب يعني أوضح لكم إياها بالجدول التالي. خذ معي مثلا go، التصريف الثاني وانت، التصريف الثالث gun. have، التصريف الأول have، الثاني had، التصريف الثالث had. الآن بالباست بيرفكت زي ما انتم عارفين، في الباست بيرفكت ايش باخذ انا عادة؟ باخذ هاد زائد التصريف الثالث. ايش باخذ؟ هاد زائد التصريف الثالث. يعني لو عندي جو بقول هاد جن، اخذت هاد زائد التصريف الثالث وهو جن. ما قلت هاد جو ولا هاد وينت، قلت هاد جن الثالث. طيب بالنسبة لهاد، هاد الفعل الأول هاف، ما باخذه، ما بقول هاد هاف، ما بقول هاد اللي هو التصريف الثاني، وإنما بقول هاد اللي هو التصريف الثالث. إذا هاد الأولى بتاعت الباست بيرفكت، وهاد الثانية اللي هي الفيرب 3 من الفعل. هاي قصة هاد. إذا في عندنا تو هادز، يعني فعلين هاد. الفعل الأول اللي هو بيعمل لنا البيرفكت زي هاد جن، والفعل هاد الثاني اللي هو يعادل جن. إذا هاد أنا أخذت في الواقع هاد الثالثة هاي، زائد طبعا هاد اللي بتعمل لي الباست بيرفكت. طيب عندي أيضا للمقارنة بين F1 و F2 و F3. if I go to Cairo I will visit my friend. تتوقعوا أي F هاي؟ if I go to Cairo I will visit my. عندنا simple present، عندنا will و visit، will و verb 1. طبعا هاي F1. عندنا simple present will. if I went to Cairo I would visit my friend. طبعا عندنا simple past، عندنا would، هاي F2. if I had gone to Cairo I would have visited. لاحظ انه هاد انا حطيت لك اياها بالازرق، ذكر انه لانه هاد هاي بتاعت البيرفكت، يعني هاد ومنضيف الفعل الثالث الها، لانه الان بدها تيجي هاد كمان شويه. تذكر انه هاد زائد تصريف ثالث. if I have enough money I will buy. هاي F1 طبعا. if I had enough money I would buy a car. لاحظ if I had، الآن أتوقع وضحت أكثر، had بتاعت البيرفكت زائد had اللي هي التصريف الثالث من have. إذا if I had enough money I would have bought a car. إذا أتوقع قصة had الآن وضحت، إنه هذه الأولى بتاعت الباست بيرفكت، وهذه الثانية هي التصريف الثالث من have.